مرحبا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، واليوم الفيديو عن تحدي الاندومي الحار، وخليكن معنا ومشاهدة ممتعة. وهلا رح احط معكم ظروف الحر والملح. والملح عشان ما تقولوا ما حطينا حر. وهلا خلصت الاندومي، شوفوا. وهلا غيرنا 7 دقائق. ايه 7. يلا جاهزين؟ 1 2 3. بسم الله الرحمن الرحيم. ارفعوا لعندكم. عامل طريقة امسكها هيك. كثير سخنة، غير انها حدة سخنة، اوعي لا تحرقي حالك. لك الغشاشة امي. بعدين اندومي ترجعت. باكل بالشوكة والمعلقة. كيف صار وشي بالله رونا؟ ما بدي اكل ولا انا. مسكة ما باكله. اطلع اطلع اطلع. ايوه. توم والسكر وبردقان وحد. طبعا الاصعب التوم والسكر، بس انا لازم بس بعدين بردقان والحد. مو مين اول يدوق؟ بس وانا لازم بس قشر البردقان، يعني القاب. لا، لا، القابين هيك. لا مو تنتين، انا قشرت تنتين يعني هيك. ليه؟ ليه بعدها مكملة؟ يلا خير نفتح لها. لا يا بكيت فكرت العقاب إلها. لا بلا لا شوف. كمان. ما هي البردقان مرة. شوفوا بكفي البردقانة مرة. هي انا اصعب توم وسكر. مين بياكل توم وسكر؟ تنتين، وحدة بس. وحدة، يلا. وحدة. كيف طعم؟ ال reaction. طعم بشل. انا حدوق هلا. مر على حد. التوم والسكر. توم والسكر. شوفوا بتشتش سكر كمان، مليانة سكر. هاي اصعب انا برايي. ايه اكل لقمة؟ ابلعيها. لا، بعد تروح تعملها مع المي، مع المي احسن لها ما. يلا عضي. حرام. عضي. اي مرة. كلها؟ ايه. كلها كلها؟ ايه يلا. اشربي اشربي مي. لا خلص تبلعها بتبلعها. لا تحدي. يلا يلا. اشربي مي وراها. امسكين. هاي بده يخسر. أنا بحرق. يا حرام، هي تاني عقاب للريماس. وبعد ما خلصنا من تحدي الاندومي، وكان تحدي كتير صعب طبعا، وبس هلا بدنا نقول لكم وهون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وحبيتوه. لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد أنا بنزله. واكتبوا لنا شو بدكم في الفيديو، بدكم فيديوهات للفيديو الجاي. إن شاء الله عم يعجبوكم الفيديوهات تبعتنا. وسلام.